مكة والمدينة. مكة المكرمة. في هذا المكان ترك إبراهيم زوجته هاجر بابنها إسماعيل عليهم جميعا السلام، بأمر من الله عز وجل ويقين بأن الله لن يضيعهم. وعبر السنين تزدهر مكة لتصبح محفلا تجاريا وثقافيا بين الشام واليمن، فيعمر سوق عكاظ بمختلف السلع. ثم تمر عصور عديدة وأعوام مديدة. في مثل هذه الدار ولد النبي صلى الله عليه وسلم، فهي دار أبيه عبد الله بن عبد المطلب وأمه آمنة بنت وهب، التي قالت إنها في ليلة ولادة محمد خرج منها نور أضاءت منه قصور الشام. وينشأ رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكة، ويعيش بين أهلها ويمشي في شعابها وبين بيوتها. وفي مثل هذا البيت يتزوج السيدة الأولى في الإسلام، سيدة مكة الطاهرة العفيفة أم المؤمنين خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. وكان صلى الله عليه وسلم يحب الخلوة بنفسه، فكان يمشي نحو 7 كيلومترات حتى يصل إلى جبل حراء، فيصعد ذلك الجبل الشاهق بارتفاع 294 مترا للوصول إلى الغار في قمة الجبل، حتى نزل عليه الوحي وكلفه تبليغ الرسالة الخالدة: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وفي ليلة مباركة انطلقت رحلة الإسراء والمعراج من مكة المكرمة إلى مدينة القدس، إلى المسجد الأقصى المبارك، أولى القبلتين وثالث الحرمين الشريفين.